نصرة ودعما لضمير الأمة مسلم البراك. اليوم يا أخوان وصلنا رسالة إن الشعب الكويتي متضامن مع ضمير الأمة مسلم البراك. هذا الرمز الذي لم يخذل الشعب الكويتي في يوم من الأيام. شباب اقعدوا شباب. هذا الرمز نبي هوا يا شباب، تكفون اقعدوا. الذي لم يخذل الشعب الكويتي في يوم من الأيام. ما في أي تجمع تضامني مع أي شخص كان من أي فئة إلا مسلم البراك أول الحضور وأول الداعمين. اليوم خرجنا بمسيرة كبرى من الأندلس مرورا بالفردوس والعرضية وصباح الناصر والصليبية، لكن لأننا نريدها سلمية، لأننا نريدها سلمية أنهينا المسيرة في ديوان ضمير الأمة مسلم البراك. أشكر الجميع، جميع من حضر دعما ومؤازرة لضمير الأمة، فلكم كل الشكر. وأتمنى أن هذا الحماس يوصل ويتواصل في يوم 4/11. يوم 4/11 يوم 4/11 في يوم 4/11 أما نكون اللي نبي ولا عسانا ما نكون. يوم 4/11 راح يؤكد الشعب الكويتي حقيقة أن المادة السادسة إن الأمة مصدر السلطات، وفي 4/11 راح يأكد الشعب الكويتي أن الأمة مصدر السلطات. الآن أشكركم